رايح فين؟ انت جاي منين دلوقتي؟ طب جبته بكام؟ طب راتبك كام؟ الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول إن الله كره لكم ثلاثة، قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. في ناس بتحب تعرف كل حاجة، مين قال إيه وفلانة دي عملت إيه في حياتها، ودايما البداية بتبقى بجملة أنا بس بحب أفهم وأعرف الدنيا ماشية إزاي. لكن الحقيقة إن في أبواب أول لما بتعرف اللي وراها قلبك ما بيبقاش زي الأول. أحيانا المعرفة ممكن تبقى عبء على صاحبها. واحد عرف مشكلة ما بين اتنين صحاب فتحول لطرف تالت. واحدة فضلت تستفسر وتسأل صاحبتها عن تفاصيل حياتها ويومها، ولما عرفت قلبها اتملى مقارنات وغل وحقد. في حاجات ربنا سترها عننا رحمة بينا واحنا بنجري وراها بفضولنا علشان نأذي نفسنا. مش كل حاجة تستحق تدخل قلبي ولا عقلي. مش هتلاقي حد مركز مع اللي حواليه قادر يركز مع نفسه. الفضول فعلا هيضيع لك عمرك لو استسلمت ليه. الإنسان بطبعه فيه قدر من الفضول، ولكن هي درجات بتختلف من شخص للتاني. وفي إنسان بيقاوم نفسه وفي إنسان بيستسلم لنفسه. في مقولة جميلة قوي بتقول أدركت أقواما كان الرجل منهم لا يلقى أخاه شهرا أو شهرين فإذا لقيه لم يزده عن كيف أنت. ودي مش دعوة للندالة ولا لقلة الأصل مع بعض، ولكن وقت ما هتحتاجني هتلاقيني، غير كده أنا مش هتدخل في خصوصياتك. ما تروحش تسأل طفل عن تفاصيل حياته أو عن تفاصيل حياة أهله علشان تعرف شيء ما يخصكش. في فضول محمود اللي هو أنا داخل على مرحلة جديدة في حياتي، سواء شغل أو أي مرحلة جديدة عموما في حياتي، فأنا محتاج أسأل واستفسر. أو فضول عن حاجة في ديني فأنا عايز أعرف أكتر وأتعلم علشان أستزيد. ولكن أحيانا في فضول العلم فيه لا ينفع والجهل به لا يضر. من حسن الخلق ترك فضول الكلام. قبل ما أسأل أي سؤال أو أتدخل في تفاصيل حياة حد، هل السؤال ده هينفعني؟ هل هيزود إيماني؟ لأنه أحياناً أنت لما بتعرف شيء ممكن يدخل لقلبك مرض من أمراض القلوب زي الحسد أو الغل أو الحقد، أو تبدأ تعمل مقارنات بينك وبين الشخص اللي أنت سمعت الكلام عنه. فدايماً ركز في نفسك واقتل فضولك ده على قد ما تقدر. قوم نفسك، ما تستسلمش. ولو أنا كنت بعمل كده فخلاص أبدأ من جديد. ودايما فكر نفسك بحديث الرسول صلى الله عليه وسلم اللي بيقول من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. وبس كده، أعاننا الله وإياكم.